على بالك يرسلوا لي بعض الاخوة يطاقوني في les vidéos هذا تاع هذا السيد هذا، وكثير من الناس يا من 2012 والناس تهاجم فيا. شوف انايا الحمد لله يشهد التاريخ اني عمري ما ننتصر لنفسي، ما نقولكش انا وانا، حتى الردود تاعي كي نرد عليك نرد عليك est-ce que هذه الدولة تحتاج ولا تستاهل اني نشيت لها ولا ما نشيت لهاش. اما نروح لك لحياتك الشخصية وزعما تروح تبارطاجي لي فيديوهات وتصاور انا بارطاجيتهم في حسابي، يعني لو كان جاو فضيحة ولا علاه نبارطاجيهم؟ نفضح روحي انا؟ هذوك تصاور وحياتي انا من normal نبارطاجي les vidéos، هذوك الفيديوهات complets تاوعي يا اخي، روح جبتهم من la page تاعي. زعما يروح يقصهم، يقص يحط نص كلمة هكذا ويحط منها ويقول لهم شوفوا حقيقة فلان. مثلا انا لو كان نقول مثلا زوج ويل للمصلين، يقول لهم شوفوا شوفوا راهو يحذر في المصلين من الصلاة، يقول لهم ويل للمصلين، ما يكملش الايه، زعما يقص والناس تبردع. بصح هذا ابن الدولة انا تحديته فيه شيء واحد، ما رحتلوش لحياته الشخصية، رحت له لشيء عام عادي جدا. واش قلت له؟ قلت له صورنا الدشره والدوار اللي راك عايش فيه، نشوفوا est-ce que الكلام اللي راك تقول فيه والشيته اللي راك تضرب فيها les généraux والتبون تستاهل ولا راك عايش في قربي وتزيد عليها فقط. ما حبش. علاش خوتي؟ لانه عايش في فرنسا، عايش في فرنسا وما حبش يصور وجهه ويصور وين عايش هو. انت عايش في فرنسا بعد 61 سنة استقلال، هجرت في بوطي بين الحياة والموت، بينك وبين القرش متره، متره ياكلك القرش. رايح لفرنسا، لحقت لفرنسا، روحوا شوفوا الفيديوهات تاعو من وقت بوتفليقه، الشيته والحيس les généraux. بوتفليقه مات، بوتفليقه جا تبون، عاش الملك مات الملك، عاش الملك ما الحيس من الصباح لليل. وهو لانه علاه صراحة انا ما نلوموش الناس هذوك، واش يحبوا الناس؟ الشعب الجزائري مسكين ما حبش يفطن باللي هو راه ما كاين والو مقارنة بالامم. يحبوا الشعب كي يقول لهم انتم اقوى دولة في العالم، انتم العالم كاع راه خايف منكم، بني صهيون راه خايف منكم، الماريكان راه خايفة من الجزائر. هو كي لقاهم يحبوا هذيك الهضرة ومنا حلات له. سيد عايش على المساعدات الاجتماعية في فرنسا، داير dossier médical على ظهره ومريح في الدار، مخلصين له الكريه، الماكلة، يجي الحليب ويجيبوه له للدار، الفرمليه تجي تبدل له les couches في الدار. هذا ابن الدولة، هذا عايش في الدار مريح في كرسي، داير قناة في اليوتيوب يخلص منها وطايح عليهم بالفرفاره. الجيش الجزائري يضرب بقوة في النيجر. وشوف، والغريب انه اي انسان عنده عقل، عنده ذره عقل، يروح يتفرج فيديوهاته ما كان حتى كلمة تدخل للراس. اي انسان عنده راس و cerveau وعقل، كل والله يا لو كان ترجموا كلامه للفرنسيه ولا للانجليزيه ما كاش جملة مفيدة. على بالك باللي ما يقدرش انجليزي يتفرج هذاك الهراء ولا فرنسي ولا كاش انسان عنده عقل. بصح normal تلقى فيديوهاته مليون 2 ملايين. الجنرالات الجزائريين يسافرون ويعطون الخطة لبوتين كيف يسيطر على إفريقيا وكيف وسنطرد فرنسا، الجزائر تطرد 10 طائرات فرنسية. هذو عباد هذو، يرحم باباكم يا خوتي. انت عايش في فرنسا، عايش في فرنسا وفيديوهاته زعما يشعل الفرفره للناس. المجد والخلود لشهدائنا الابرار. شكون اللي قتل الشهداء الابرار؟ 9 ملايين شهيد، شكون اللي قتلوه؟ قتلوه الناس اللي راك عايش في ارضهم، قتلوه العباد اللي راك عايش معاهم وتاكل لهم في دراهمهم وعايش على المساعدات الاجتماعية تاعهم. ربي يعاونك، راك عايش مع 15 مليون جزائري، ما يهمنيش انايا. بصح شكون اللي تسبب في الهجرة تاعك؟ انت لو كان جات بلادك بلاد، ولو كان جات الثورة اللي درناها، الثورة اللي درناها يعني كملت في المسار تاعها وفي نفس التوجه وكذا، وقامت دولة صح، ماشي سرقوها ولاد الحركة اللي راهم على راس الجيش وعلى راس الحكومات وعلى راس الوزارات ومنه. لو كان رانا احنا نحتاجوا نروحوا في بوطي نعيشوا في بلاد الغرب وحنا عندنا الثروات الضخمة هذه والشركات الاجنبية كاع ينهبوا في ثرواتنا في الجزائر، انتم تدافعوا على حركة وتدافعوا على شواكركم. انا ندافع على الشعب وندافع على حق الشعب في العيش الكريم. ايش الفرق اللي بيني وبينك؟ هذا هو الفرق اللي بيني وبينك. الا راك راجل، انا طلبت منك طلب وانت ما حبيتش تديرو. الا راك راجل اخرج برا وصور لنا وينك عايش. انا مانيش عايش في فرنسا. نتوما تحبوا تكذبوا على الشعب باش كي تجي نتايا، خاطر انت ما يعرفك حتى واحد و jamais بينت وجهك، باش كي تهبط الجزائر 1000 اورو تتقوعر على الشعب، خاطر 1000 اورو هاو يصرف لك 25 مليون ولا 30 مليون. تهبط الجزائر 1000 اورو تتقوعر على الشعب. تهبط بهذيك 30 مليون تبدا تقعروا على الناس وكذا ومنا. ماذا بكم الشعب يقعد عايش في الذل ويقعد الدينار طايح والجزائر تقعد مغلقة، وغير نتوما les immigrés اللي عايشين فيها. وعايش باش؟ بدراهم المساعدات تاع فرنسا يا طحان. لو كان جات فيك ذره نخوه ولا رجوله ولا صح واش راك تهدر نابع من قلبك، والله ما تعيش في فرنسا دقيقة. فرنسا اللي في 45 رمات الجزائريين في نهر السين، رماتهم في البحر، قتلتهم خنقا. عايش انت في اراضيها وجاي تبردع في الامة. المجد والخلود لشهدائنا الابرار. طحاني، روح عيش مع الجزائريين ودافع على les généraux وتبوني. لا راك راجل، روح شري العدس ب50,000 ودير la chaîne على الحليب الصباح، وستنى قرعه الغاز باش تجي، وستنى السميد، وعيش على الفقر والجوع اللي راه عايشه الشعب الجزائري، وتاكل اللحم مرة في العامين والسردين ما تحلمش به في الدشره اللي عايش فيها نتايا. عيش مع الشعب الجزائري وعيش مع معاناة الشعب الجزائري، ومن بعد ثم الى شيت نقولوا راك نابع من ايمانك وحبك للنظام. عايش في فرنسا يا طحان على المساعدات الاجتماعية وجاي تلحس وتشيت، ومخلين الشعب عايش في غبينه.